كنت بسأل إذا بتدوروا على صبايا للشغل. زي زيك يعني، مش أزيد. يعني على الساعة أنا مثلا بشتغل 8 ساعات. يعني على الساعة 10. 10 شيكل. بس دروانتا بيكون موجود. بعطي 15 شيكل على الساعة. 15 على الساعة. 15، يعني أنت عندك الأربع ساعات، يعني بيجي عندك بالأسبوع فوق ال 1000 استنى، 15 ساعة على 4 ساعات يعني 60 ساعة. في عندنا مهرجانات تسوق احنا بنعملها، ثلاث طحنوات، هيك بيطلع لك على كل يوم، هذا اليوم 100 شيكل تشتغل لك فطور. بتعرفي إذا بدهم بنات للشغل؟ ثلاثة احنا. قد ايه بدفعوا؟ مش على الساعة، 2005 للبنات الجداد. للجداد 2005. كل الأيام؟ احنا عندنا إذا بنشغل، إذا بنشتغل تمرين بنشغل كل الأيام. كده يعني 7 أيام بالأسبوع بقدر أشتغل يوم خاص؟ لا بتقدر. مثلا في عندنا بنات هون بتعلم، يعني اللي باخذهم. مثلا بتتعلم بالليل تاخذ الصبح هيك. وقديش بدفع المشوار؟ 15 ساعة. يعني أي ساعة لأي ساعة؟ من الساعة 10 الصبح لل3 العصر، ومن 3 لل10 بالليل. هذا بأيام الصيف، بالشتاء بنسكر على 9، يعني 9:30 maximum. وقديش بتدفعوا؟ إيه هذيك تحكي مع صاحب المحل بشوف كيف العبادة وهيك. بس إنه يعني الواحد 20 شيكل يا عمي لحد 23، مش أكثر بدفع. بتدوروا على بنات للشغل صح؟ هسا قد ايه يعني ساعات بشتغل؟ من 10:30 ل 6:30. ويعني أي أيام؟ كل الأيام ما عدا الجمعة. كل الأيام سبت والله. قد ايه بتدفعوا لي على الساعة؟ اشتغلتي كذا؟ اشتغلتي كذا؟ لا ولا مرة. أنا خلصت صف 12 وأنا عملت بسكوتة وبدي أشتغل. طلع حسب الشهر، يعني من 2500 ل 2700 بيطلع بالشهر. يعني أي أيام بشتغل؟ وبدور خلال يعني كيف مثلا هون بدفعوا أسعار إشي؟ دفع كل محل و له يعني طريقته بالدفع. بس أنا رأيي إنه في محلات الأواعي ما في حدا بيدفع أكثر منهم.